شاهد الشركة. عداد جاي يشتغل بوحده بدون لا مفتوح ماي ولا شي. الموتور طافي، من تفتح ماي ماكو اصلا ماي، والعداد يشتغل ويعد كلاواس، جاي يعد كلاواس، الماي مسدود. هاي شركة الماي بالبصرة اللي ناطينا الها، جاي يعد كلاواس، يعني احنا ما مشغلنا ومصفرينه هم.